راح نرجع للتعليم الإلكتروني لا سامح الله. سمعت حديث وحضرتك بالمقدمة عن قضية المتحول الجديد من قضية الكورونا وغيره، وإن شاء الله ما نوصل إلى مرحلة الحظر الدائم أو التعليم الإلكتروني. وأنا قلتها في أحد اللقاءات. إذا أرادت الهيئة العليا للصحة والسلامة أن تغلق المدارس، عليها أولا أن تغلق المطاعم والمولات والكافيهات ويصير حظر بالشوارع. آخر فقرة تفكر بها هي غلق المدرسة، يعني عكس ما صار بأول قرار من انتشار يعني كورونا فيروس في العراق اللي هو إلغاء السنتين الماضيتين. أغلقت المدارس واحنا التزمنا، هاي قرارات يعني سيادية مو بكيفنا يعني. لكن دا نشوف المول مفتوح، المطعم مفتوح، الشوارع مفتوحة، وأبنائنا الطلبة دا أشوفهم يلعبون بالشارع وموجودين في كل مكان، فقط المدرسة أغلقت. ستدافع الوزارة عن نعم، عدم هذا رأي الوزارة مو إلى فقط رأي، هذا رأي التعليم الوزارة. نحن مصممين على أن يكون الدوام 4 أيام، وإذا الأمور مؤشراتها جيدة نذهب إلى دوام كامل. الآن عندنا تقارير يومية عن مدى الإصابات، عندنا قرارات جديدة اتخذناها في هيئة الرأي في المحافظة، لأن عندنا هيئة الرأي وحدة بالوزارة وحدة بالمحافظة. في المحافظة اتخذنا قرار أنه لا يسمح للملاكات بالدوام إذا ما يكون ملقح وعنده كارت، ونسوي صحة صدور للكارت.